بسم الله. هذه عروض الجمعة المقبلة ان شاء الله، الجمعة ديال 31 اكتوبر. فيها l'aspirateur ديال 300 درهم، فيها الغسالة ديال الملابس، هذا الجهاز اللي كيزول الخمله من الملابس، طاولة ديال المصلوح. داروا تخفيضات في البلاكار ديال الاحذية ديال الخشب هو وطاوله ديال التلفاز. نبداو بهاد المنظمات، بواطه كبيرة فيها 6 صغار، كتجي هاد المجموعة كاملة ب 65 درهم. كيجيو بجوج دلوينات والبواطات كيتسدوا مزيان، فيهم واحد الجليده كيتسدوا مزيان، كيجي الشكل ديالهم بيضاوي. هو هذا اللون الثاني. البواطه بالغطا ديالها. هنا كيتباعوا بالوحدة، هذوك البواطات اللي مجموعين في البواطه الكبيرة كيتباعوا مجموعة، ونفسهم كيتباعوا بالوحدة ب7 دراهم. هاد الطبق ديال التقديم ب50 درهم، طبق كبير هو ديال بلاستيك، كله ديال بلاستيك، كيجي بجوج دلوينات والشكل ديالو مباشرة بحال ديال الزاج. جابوا بزاف ديال الاواني من هذا البلاستيك اللي كيشبه الزجاج. دابا تشوفوا واحد البواطات، هو هذا اللون الثاني ديال هذا الطبق التقديم. غيكون ان شاء الله هاد l'aspirateur اللي مطلوب بزاف 299 درهم، كيجيب ال prise، فيه هذا صغير ديال ال canapé وديال السيارة، وفيه العصا الطويلة ديال ال tapis والارض، وفيه بزاف ديال الادوات، بزاف ديال les brosses. هذا كياخذوه الناس بزاف في الدقائق الاولى فاش كيتفتح بيه من نهار الجمعة ان شاء الله. فيه 1800 واط. كاين هاد ال boîte ديال les mouchoirs ديال الزاج ب25 درهم. دايرين في الكتالوج اي جهة التشكيل هذا 35 درهم. هاد الجهاز اللي كيزول الخمله من الملابس حتى هذا كياخذوه الناس بزاف، ودابا راه جايب ثمن اقل، موالف يجيب 50 درهم، دابا دايرين له 35 درهم. كيخدم ب les piles وكيخدم بهاد الطريقة، كيزول هاد الحبيبات اللي تيكونوا في الملابس. فيه واحد ال réservoir فين كيجمع ديك الحبيبات اللي كيزولوا. كنذكركم هنا ديروا j'aime الفيديو الا عجبكم لقيتوه مفيد. هاد العروض غتكون في جميع بيم المغرب الجمعة الجاية ان شاء الله، الجمعة ديال 31 اكتوبر. كاينه الغسالة ديال الملابس ب 2499 درهم، الماركة ديال هوم ماكس هي هذه، كتكون مسدودة، ولا بغيتوها راه بزاف الناس شراوها وشاركوها في اليوتيوب. كتبوا غير غسالة الملابس ديال بيم. 90 درهم هاد السماعات sans fil، حتى هادو كياخذوهم الناس بزاف. 25 درهم بلاطو ديال البلاستيك في الذهبي وفيه مراية. 45 درهم هاد ال bonbonnière ديال الزاج، كبيرة راه غير كتبان صغيرة في الفيديو. هاد الطاولة ديال المصلوح كتجيب 150 درهم، الجودة ديالها زوينة كياخذوها الناس بزاف، وكتجي في بزاف د اللوينات. 30 درهم بواطه كبيرة كتجي فيها مجموعة ديال البواطات ديال البلاستيك، والبواطه كتجي مع الياش. هنا مجموعة ديال هاد les bols ديال البلاستيك بالغطا ديالهم، مجموعة فيها 6 ب 30 درهم. مجموعة من الكبيرة للصغيره. وكاين حتى هاد المجموعة فيها 4 100 درهم ديال البلاستيك، ولكن كيبانوا بحال الزاج من نفس المادة اللي بانوا فيها داك المنظمات في الاول الفيديو. هو هذا الشكل ديالهم بالضبط، كيتسدوا مزيان. 4 ب 100 درهم. 5 دراهم هاد البواطه الصغيرة، و20 درهم هاد البلاطو اللي ما كيزلقش، كيكون فيه دوك الحبيبات حرشين ما كيزلقوش. هاد la poubelle ديال البلاستيك ب25 درهم صغيرة، كتفتح بهاد الطريقة. وهاد المنظم فيه جوج طبقات ب25 درهم، ما كبيرش بزاف، راه الارتفاع ديالو 41 سنتيم، 41 سنتيم ونص. ب25 درهم. 60 درهم هاد ال bonbonnière اللي عندها الرجيله، غتكون ان شاء الله منقوشه، ما تكونش simple بهاد الشكل هذا اللي في التصويره. كاينين بلاطويات ديال البلاستيك ب 13 درهم فيهم الالوان. كاين هاد le saladier كبير ب 55 درهم، القطر ديالو 25 سنتيم، كبير فيه جوج زواقات. داروا تخفيض في هاد البلاكار ديال الاحذية ديال الخشب دابا ب 799 درهم، الارتفاع ديالو 90 سنتيم والعرض 103، فيه جوج بيبان coulissantes ومقسم من الداخل. حتى هاد الطاولة ديال التلفاز فيها تخفيض دابا 749 درهم، فيها 150 متر، الارتفاع 52. كاين مجموعة ديال هاد القريعات منظمات ب 90 درهم، فيها 6، 3 د القريعات طوال و3 قصار، كيجيو مجموعين في هاد البلاطو ديالهم، المجموعة كاملة ديال البلاستيك. غير هو البلاستيك اللي جاو فيه الاواني كله بلاستيك زوين كيبان بحال الزاج. 25 درهم هاد البواطه اللي كتجي طويلة بالغطا ديالها ومقسمه. 50 درهم هاد les sandales ديال النساء ديال البلاستيك، هادو l'imitation ديال ديك الماركة Crocs، جايين بثلاثة الوان، الكحل والبيج والبيض. وهاد الكحل جاي في الرجال ب 70 درهم وفيهم القياسات. هاد العلاقة 120 درهم، فيها 170 متر وديال الحديد. هاد المكتب ب 799 درهم، الارتفاع ديالو 75 سنتيم وسطح العمل فيه 120 متر، فيه جوج طبقات، الطبقة الاولى مجر والطبقة الثانية باب. نتمنى الفيديو يكون عجبكم ولقيتوه مفيد، وتشاركوا في القناة وديروا j'aime، والى اللقاء.